عودناكم على shopping هين وسريع على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. مكفين نطلع عليكم يوميا مع اصنافنا الجديدة المختلفة والمميزه العملية لكل شخص منا، والاهم انها very high quality. وين ما كنتوا عم بتتابعونا اختاروا ال item يلي بهمكم، اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. مين منا ما بحب يعمل مساج؟ وكتير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع، وحتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا وبحالنا وبحيلا وقت كمان وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير اوقات بنحس باوجاع او بكتير stress او بكتير تعب كمان. Self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر، على الارداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت او بالمكتب وين ما كان، مزودة ب infrared، كما انها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. اهم شيء انه ما لها صوت وما بتلبد ابدا. Self massager مكفولة على مدة سنة وبتحصلوا عليها ب 75 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها vitamin A و E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهيك لكل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين Moringa Tea ب 38000 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شدد عضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV أو نحن وعم نقرا بالتخت، حتى نحن وعم نسمع موسيقى وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 132 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. مثل ما بيقول المثل، الدفا عفا. قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نطلع على التخت ويكون مسقع. Electric blanket بنستعملها لتدفي لنا التخت قبل ما نطلع ننام، ما قلنا الا نحطها بالكهرباء لدقايق قبل النوم، وهي كفيله بانه تخلينا دافيين كل الليل. هال electric blanket فيها remote control للتحكم بالحرارة، وفيها 3 درجات حسب نسبه السقعه بالغرفة يلي نحن فيها، كما انها كفيله بازالة الرطوبة كليا من التخت، وبتساعدنا على راحة الجسم من التعب والارهاق اليومي، لأنها بتساعد على تنظيم الدورة الدموية وراحة العضلات والأعصاب. متوفرة بقياس المفرد والمجوز، المفرد 150 ب 80 سنتيمتر ب 90 ألف ليرة، والمجوز 160 ب 140 سنتيمتر ب 120 ألف ليرة، وأكيد مكفولة لمدة سنة. بتحصلوا عليها بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. Cooking book الأصلي شكله مثل مجلد، إنما بيحتوي على 4 chopping boards ب4 ألوان مختلفة، كل لون فينا نقطع ونقص عليه نوع معين من الأكل. يعني الأحمر للحمة بس، الأزرق للسمك ولكل أنواع ال fruits de mer، الأبيض للأكل المطبوخ already مثل ال rôti مثلاً، والأخضر أكيد للخضرة وللفواكه. cooking book الأصلي ما بينكسر قد ما يوقع على الأرض وقد ما نشد عليه، مصنوع من البوليبروبيلين وبتحصلوا عليه ب 35,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex cream لأنه طبيعي 100%. Reflex cream فيكم تحصلوا عليه ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. salade all in one مش معقول الا ما كل بيت بعوز يستعملها ويوميا كمان. اول شي من بعد ما نغسل الخضرة بنشفوهم بسرعة بهالطريقة الهينه، ومع فران تنوقفها بكبسه زر. بيجي معها 5 قطع للتقطيع وبرش الخضرة والفواكه. فينا نعمل فيها الجزر، الخيار، البصل، البندوره والبطاطا. تنعمل فريت اذا بدنا لانه بتقطع بعده موديلات، الموديل العادي وموديلات لتزيين الطاولة كمان. salade all in one مصنوعة من مواد بلاستيكيه كتير قوية وما بتنكسر. فيكن تحصلوا عليها ب 58,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.